اليوم بإذن الله سأشارك معكم خلطات رائعة ومجربة 100% لتبييض وتفتيح لون البشرة بسرعة عجيبة، وكذلك لشد الوجه وعلاج التجاعيد منه. فعادة ما يترك التقدم في السن لدينا بعض الآثار الواضحة على بشرة الوجه، فما أن نتجاوز سن 35 حتى تبدأ البشرة بفقدان مادة الكولاجين الطبيعية التي بسبب نقصانها تظهر على بشرة الوجه طيات وانحناءات متنوعة، خاصة بين الحاجبين وعلى جانبي العينين وحول الفم، وكذلك بعض الخطوط الدقيقة على الرقبة. وكما نعلم جميعا فالمرأة هي الأكثر عرضة لظهور التجاعيد بشكل أسرع من الرجل، لكن اليوم عزيزاتي سأقدم لكم خلطات ستخلصكم من مشكلة التجاعيد والإسمرار بالوجه في آن واحد. ولنبدأ عزيزاتي بالخلطة الأولى التي سنحتاج بها للقهوة سريعة الذوبان، ويمكنكم استخدام أي نوع تتوفرون عليه. فالقهوة عزيزاتي تزيل التجاعيد بامتياز وتقلل من علامات الإرهاق والتعب في الوجه، وهي تزيد من إنتاج الكولاجين والإلاستين بالبشرة، الأمر الذي يزيل الخطوط الدقيقة بالوجه، وهذا ما يجعل القهوة من أفضل المواد الطبيعية لمحاربة علامات التقدم بالسن، زيادة على قدرتها على تقشير البشرة وشد الوجه وترطيبه وأيضا تغذيته. وللقهوة سريعة الذوبان قدرة عجيبة على تفتيح لون البشرة والأماكن الداكنة بالوجه، كما أن بها مضادات أكسدة تحسن من بشرتك وتحميها من أشعة الشمس وتحفز تدفق الدم إلى الوجه، مما يعطيه نضارة وإشراقة طبيعية. وثاني مكون عزيزاتي هو نشا الذرة. فالنشا يحافظ على شباب البشرة ويكافح شيخوختها المبكرة لاحتوائها على بروتين يحفز إنتاج الكولاجين المسؤول عن ذلك، زيادة على أنها تشد البشرة وتصفيها وتقوم بتبييضها لاحتوائها على فيتامين A أو A الذي يساعد على تفتيح البشرة والتخفيف من البقع الداكنة منها. والنشا كذلك يزيل الندبات الناتجة عن حب الشباب ويشد البشرة ويجدد خلاياها، وهذا ما ينعكس أيضا على نضارتها، وهو عنصر مهم وممتاز لتنظيف البشرة عزيزاتي من كل ما يعلق بها من شوائب وأوساخ، كما أنه يرطبها ويغذيها بسبب احتوائه على البوتاسيوم وكربوهيدرات تعمل على ذلك. وثالث مكون هو ماء الورد الذي يمكنكم تعويضه في هذه الخلطة بماء الزهر أيضا، فهذين المكونين يقومان بتبييض البشرة وإعادة لونها الطبيعي، ويخلصك من البقع الداكنة الناتجة عن تعرضك لأشعة الشمس، زيادة على قدرتهما على شد المسامات المفتوحة وتأخير علامات الشيخوخة وعلامات التقدم بالسن، فهما ينعمان البشرة ويساعدان على إعطائها مظهر براق ولامع. وهذه عزيزاتي هي مكونات خلطة شد الوجه وتبييضه. لنمر الآن لطريقة تحضيرها، فهي سهلة جدا ولن تأخذ من وقتنا سوى دقائق معدودة. في إناء مناسب سنضع ملعقة كبيرة من القهوة سريعة الذوبان، نضيف إليها ملعقة صغيرة من النشا، ثم نضيف ماء الورد بالتدريج إلى أن نحصل على قوام شبه سائل كما هو موضح لكم في هذا الفيديو. بعد ذلك سنقوم بتنظيف الوجه جيدا بالماء الدافئ، نجففه بفوطة نظيفة وخاصة بالوجه، ونستخدم الأصابع أو فرشاة مكياج لوضع الخلطة على الوجه وعلى الرقبة أيضا لتوحيد لونها وكذلك لنزيل منها التجاعيد. نترك هذه الخلطة لمدة 20 دقيقة إلى نصف ساعة، ثم نغسل بالماء الدافئ ثم بالماء البارد، ونكرر استخدام هذه الخلطة 4 مرات بالأسبوع لتتخلصي من التجاعيد والخطوط بوجهك، فهي رائعة لتنعمي ببشرة بيضاء وصافية في آن واحد. أما بالنسبة لطريقة الاحتفاظ بهذه الخلطة فيفضل عدم الاحتفاظ بها، فقوموا بتحضير الكمية التي ستكفيكم للاستخدام الواحد. والآن عزيزاتي لنمر للتعرف على الخلطة الثانية أو البديلة التي سنلجأ إليها في حالة عدم توفر مكونات أو مقادير الخلطة الأولى. وبالنسبة للخلطة البديلة عزيزاتي سنحتاج بها للوز المطحون،
فمن المعروف أن اللوز من أفضل المواد التي تغذي البشرة وتكسبها النعومة والإشراقة، فهو يحتوي على مضادات أكسدة تقاوم ظهور علامات التقدم بالسن، كما أنه يرطب بشرة الوجه ويمنع جفافها. واللوز من المواد الغنية بالبروتينات والأحماض الدهنية الأساسية الغير مشبعة، مما يجعله يغذي البشرة ويجدد خلاياها. وثاني مكون هو الحليب الكامل الدسم، فهو مكافح للشيخوخة ويعمل على تخليصك من التجاعيد والخطوط بالوجه، لأنه غني بفيتامين د الذي يعمل على تحفيز إنتاج الكولاجين بالجلد الضروري لشد البشرة وجعلها أكثر شبابا ومرونة، زيادة على أنه يحمي البشرة من الجذور الحرة التي تتسبب بالشيخوخة المبكرة. والحليب أيضا معروف بقدرته على تبييض البشرة وإزالة الإسمرار والبقع الداكنة منها في أسرع وقت ممكن. وسنحتاج كآخر مكون لزيت الزيتون، فهذا الزيت يبعد شبح الشيخوخة ويزيل أي أثر للتجاعيد والخطوط الدقيقة مع التقدم في العمر، كما أنه يمتاز بقدرته على الترطيب العميق لأنه يتغلغل في مسامات الوجه ليجعله أكثر نعومة ونضارة وإشراقة، زيادة على قدرته على توحيد لون البشرة وتبييضها. وهذه حبيباتي هي مكونات الخلطة الثانية. لتحضيرها سنأخذ إناء مناسب وسنضع به كمية ملعقة كبيرة من اللوز الحلو المطحون، نضيف إليها ملعقتين كبيرتين من الحليب السائل الكامل الدسم، ونضيف ملعقة صغيرة من زيت الزيتون. نقوم بدمج هذه العناصر جيدا إلى أن تتجانس، ثم نطبقها على وجه نظيف ونتركها لمدة 30 دقيقة. بعد ذلك سنغسل وجهنا بالماء الدافئ ثم بالماء البارد، ونكرر هذه الخلطة يوميا إلى أن نحصل على النتيجة التي تأخذ معنا بالظهور حوالي الأسبوع. ويمكنكم الاحتفاظ بهذه الخلطة بالثلاجة في علبة زجاجية لمدة 3 أيام، فهي تبقى صالحة، وبعد انقضائها نقوم بتحضيرها من جديد. أتمنى أن تعجبكم هذه الخلطات عزيزاتي للتخلص من التجاعيد وتبييض الوجه في آن واحد، وأضرب لكم موعد قريب في خلطة قادمة إن شاء الله.